بسم الله الرحمن الرحيم. مع ترند جديد من ترندات ضريبية. بداية التطبيق الإلزامي لنظام ال ACI للشحن الجوي اللي هو التسجيل المسبق للشحنات الجوية من 1 يناير 2026. تمام. وتزامنا مع التطبيق الإلزامي الحكومة وزارة المالية قررت تخفيض قيمة خدمة الميكنة اللي هي خاصة بنظام ال ACI إلى $95 للشحنة. تم تخفيض التكلفة ل 80 يعني $80 لتصبح حاليا $95 للشحنة. تمام. والكلام ده هيكون لمدة 6 شهور فقط. تمام. حبينا ننوه ده عشان ناخدها في الحسبان في الفترة ان شاء الله القادمة. زي ما احنا عارفين المصادر عندنا هتلاقيها موجودة في صندوق الوصف بالنسبة لمشترك اليوتيوب وفي اول كومنت بالنسبة لمتابعي الفيسبوك. والى اللقاء في ترند جديد من ترندات ضريبية. باي. سبسكرايب.